السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في مطبخ نور بحر. النهاردة هنعمل وصفة جديدة من وصفاتنا. النهاردة هنعمل مربى الرنج. المربى دي من الصعب جدا، في ناس كتير مبتعرفش تعملها. هي سهلة جدا وطريقتها بسيطة جدا وقوامها كمان طلع جميل جدا. بتتباع في الهايبر ماركت وفي الهايبر وفي السوبر ماركت الكبير، بتتباع غالية جدا. كنت مرة بتفرج كده على شوية حاجات، لقيت الكيلو فيها عامل 100 جنيه وأكتر. طب على ايه؟ طب احنا عندنا دلوقتي الرنج متوفر والموسم بتاعه اليومين دول، ورخيص جدا، يعني الواحده ما تعادلش جنيه، يعني حاجه ضعيفه جدا، يعني مش غاليه. لو حابين تشوفوا الطريقه والوصفه وطريقه العمل ازاي وبالقوام الحلو انتوا شايفينه دوت كده واللون الشفاف بتاع المربى الحلو ده، يا ريت تتابعوني اخر الفيديو عشان خاطر تشوفوا كل التفاصيل والتكات بتاعه المربى. المكونات بتاعه مربى الرنج معايا النهارده الرنج زي ما انتوا شايفين كده. الثمره بتاعته بتبقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده، بتبقى سميكه جدا، ولازم انقي اللي هي السميكه كده بالشكل ده والجامده، ما انقيش اللي هي الطريه عشان بتبقى فيها نسبه القشر عاليه. لان انا كل الزيست اللي موجود حوالين الرنجه دي كده بالشكل ده، كل ده هيتبشر من بره، وهنشوف احنا هنعمله ازاي. معايا مبشره بالشكل ده كده او اي مبشره عندكم. ابدا ان انا اخد الرنجه كده ان انا اكحت كل القشر ده على الناعم كده بالشكل ده كده، انزل كل الزيست اللي موجود فيها بالشكل ده كده لحد ما تنضف تماما من الزيست ده، عشان دوت بيبقى فيه نسبة مرارة عالية، وفي نفس الوقت بيبقى ساعة السلق او السوا في المربى بيديلي خشونة كده وطعم جامد شوية في المربى. لازم انزله، ما بيخليش القوام بتاعها ناعم. خلاص انا خلصت الرنجة عندي بالشكل ده كده. لو في اي زيادات عندي موجودة في القمع بتاعها من فوق، ببدأ اشيلها بالسكينة على خفيف عشان خاطر بتبقى فيها اتربة، وكمان بتبقى الطبقة دي سميكة جدا ومرة، لازم اشيلها. هبدأ اشيلها واتخلص منها نهائيا. ابدأ اشيل القمع ده كده بالشكل ده كده واتخلص منه خالص نهائيا، وافتح بقى الثمرة عندي بالشكل ده كده. افتح الثمرة كده بالشكل ده كده، اتخلص من القلب بتاعها كده كله. اطلع الثمرة كده بالشكل ده، هشيل القلب اللي هو ما بين الجلد وما بين الثمرة، لان ده بيبقى مر جدا، لازم اشيله، بعمل زي القطن ده. واطلع القلب اللي ما بين الثمرة والجلد بالشكل ده كده بالمعلقة كده، واتخلص منه نهائيا، لان ده بيبقى فيه نسبة مرارة. معروف دايما ان الجلد دوت او اللحم ده بيبقى مر، حتى في البرتقال والليمون. هبدأ ان انا اتخلص منه، وابدأ اخلص كل الكمية بتاعتي بالشكل اللي انتوا شفتوه ده. ونيجي نشوف هنعمل ايه بعد ما قشرنا الرنج عندي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، وبشرناه حلو من كل القشره اللي هي الصفرة اللي حواليه. ويا ريت تنقي اللي هي الخشنه، ما تنقيش الناعمه، لان الناعمه بتبقى صعبه قوي في البشر. هنبدا نشوف كده من جوه كمان، احنا كحتناها خالص اهو، شلنا كل اللبه البيضه اللي هي ما بين الثمره وما بين القشره بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. هنبدا ان احنا نقصه يا دوبك شرايح صغيره جدا على قد الاستعمال اللي احنا عايزينه او اللي احنا حابينه. هنقصه بالشكل ده، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. خلص كل الكميه بالشكل ده كده، واحطها في ميه، احط القطعه دي في ميه من الحنفيه لمده 5 ايام. هغير الميه كل يوم مرتين او 3 في اليوم، على اساس ان المراره اللي موجوده كلها تنزل في الميه. وكده بعمله كاني بعمل زيتون بالظبط، لان هو فيه نسبه مراره بتبقى عاليه جدا. زي ما انتوا شايفين كده انا مقطعاه شرايح. اللي حابب يقلل اكتر من كده، بس هو ده كده السمك ده كده معقول ممتاز يعني. اللي عايز يتخن شويه مفيش مشكله، في ناس بتعمله زي ما هو كده بنفس الشكل ده، بس انا حابه ان انا اعمله صغير، شرايح صغيره جدا. هكمل الكميه كلها بنفس الطريقه وهنشوف هنعمل.
بعد ما خلصنا عندنا الرنج بالشكل دوت، ونقعناه عندنا في الميه اكتر من 3 ايام. هو قعد معايا 4 ايام بالظبط، وغيرت له الميه كل 3 مرات في اليوم بتغير له الميه، بحيث ان هو ينزل المراره اللي موجوده فيه تماما. بغسله وبشطفه حلو وبصفيه تماما وبعصره جامد من الميه اللي فيه، عشان ما يكونش فيه اي ميه زياده او شارب ميه. وهبدا ان انا هعمله بقى على النار. هبدا ان انا اعمل مربى. معايا كوبايتين عصير برتقال بلدي، معايا 3 كوبايات ميه من نفس الكوبايه ديت هي اللي معايا ربيع عصير البرتقال، معايا كيسين سكر، معايا فانيليا، معايا زبيب، معايا باكت جيلي دريم عشان خاطر الجيلي مشمش، عشان خاطر يديني قوام ويديني طعم احلى كمان. اللي مش حابب يحط الجيلي ده ما فيش مشكله منه. هبدا ان انا انزل كل المكونات دي على النار مع بعض. هبدا اضيف السكر كله، احط 2 كيلو سكر. لكل 10 ثمرات بياخد كيلو سكر. انا بشتريه بالثمره ما بشتريهوش بالكيلو. كل 10 ثمرات متوسطه الحجم بياخد له كيلو سكر والقشر بتاعها. بعد السكر كده هنزل بعصير برتقال عليه كده، وهنزل ب3 كوبايات ميه. حطيت 3 كوبايات ميه وكوبايتين عصير برتقال بلدي. هدوب السكر دوت واخليه على النار يغلي. اول ما يبدا السكر يغلي مع البرتقال والميه بالشكل ده، هبدا ان انا احط الرنج عليه على طول. اول ما السكر عندي دب بالشكل ده كده والسكر دب بالشكل ده كده، هبدا انزل بالرنج عندي كله. انا مصفيه حلو جدا من الميه، عصراه من الميه وشطفاه شطفه كويسه، واتاكدت تماما ان مفيهوش اي مراره. هبدا اقلب ده كله، المكونات دي كلها مع بعضها كده. نزلت المكونات عندي كلها كده بالشكل ده كده، الرنج كله. اول ما يطلع ريم ابيض على الوش هبدا ان انا اشيله لحد ما يقعد معايا خالص، وهنشوف احنا هنعمل ايه. بدات عندي تغلي بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. هشيل الريم اللي زي ده كده، ابدا اشيله. كل الريم ده لازم يتشال، هو ده اللي بيسبب الفساد بتاع المربى. هشيله كده بالشكل ده كده. كل الريم ده لازم يتشال يا جماعه. وبعد كده اشوف بقى، ابص عليها كده، اقلبها. بدات عندي تاخد اللون الشفاف ده كده، بدات في مرحله النضج بتاعها، بدات تستوي اهي بالشكل ده. في الاوقات دي هحط عصره الليمون. معايا ليمونه هحطها، ولو عايزين تحطوا ملح ليمون ممكن، بس هبقى في الاخر خالص عشان خاطر ما يخليش المربى تسود. بحط ربع معلقه او طرف ربع المعلقه ملح ليمون، لكن انا بحب احط ليمون، ما بحبش ملح الليمون. هبدا اعصر الليمون كده عشان يعقد معايا. بالشكل ده. احط الزبيب عندي بالشكل ده على حسب الرغبه عندك. عايزه تحطي كتير تحطي قليل، ده على حسب الاختيار. مش عايزه تحطي خالص مفيش مشكله. في ناس بتحب تحط جوز هند وقرنفل في مربى اللارنج. كل حاجه على حسب ذوقك وعلى حسب اختيارك للحاجه. المربى عندي استوت اهي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. اختبرها ازاي واعرف ان هي استوت؟ هاخد جزء من الميه بتاعتها دي كده، الشربات بتاعها كده، العسل بتاعها، احطه على الطبق واسيبه يبرد لحد ما يبرد خالص. وهعمله بايدي كده، واسيبه يبرد شويه. عندي كده هختبر المربى بتاعتي، اشوفها اذا كانت استوت ولا لا. انا حطيت من العسل بتاع المربى ده كده في الطبق وسبته يبرد شويه، وهعمل كده بصباعي، هعمل فاصل بصباعي كده
لو الخط بتاع ايدي ثبت والفاصل ده ثبت كده هي استوت. ما ثبتش هي لسه محتاجه ايه على النار شويه. هي عندي هنا سبتت اهي. هبدا دلوقتي اضيف كيس الجيلي. انا مش عارفه يا ظاهر عندكم ولا لا. هبدا اضيف كيس الجيلي بالشكل ده كده، انزله كله كده عليها، اقلبها. اديها تقليبه واحده، هطفي النار عليها. خلاص كده استوت، هطفي النار عليها. بعد ما خلصنا المربى بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت، احنا غرفناها. انا ما غرفتهاش في برطمانات ولا حطيتهاش في برطمانات، لان مش هحفظها في برطمانات. انا هحفظها في اكياس اللي هي بتاعه التلاجة واحطها في الفريزر زي ما انتوا شايفينها كده. انا حبيتها في اكياس زي ما انتوا شايفين على قد الاكله او على قد الطلعه اللي انا هستخدمها. ليه بقى؟ عشان خاطر المربى مهما كانت انا ما عنديش المواد الحافظه اللي كل الشركات بتستخدمها. هما بيستخدموا حاجات بتبقى واحد في المليون بتستخدم مادة حافظة. المادة الحافظة دي حتى في الاستهلاك بتاعها لما بجيب مربى من بره بستخدمها ما بتقعدش معايا اكتر من اسبوع وبعد كده بتنتهي صلاحيتها. فانا علشان خاطر ان انا احافظ على الحاجة اللي انا عاملاها وان انا اتأكد ان هي مش هتخسر مني او مش هتبوظ مني، ولما اطلعها من الفريزر كأنها لسه فعلا معمولة دلوقتي، وفي نفس الوقت هتحافظ على المادة الحافظة اللي موجودة اللي فيها الليمون والسكر. هي يعتبر مادة حافظة. حضرتك حابة تحطيها في برطمانات بره التلاجة ده شيء يرجع لك انتي، ولو زي ما انتي عايزة يعني. بس اللي انا بقوله دوت فعلا انا جربتها في مربات كتير ونجحت معايا وكانت ممتازة. وما تقلقيش من فكرة انها تحط في الفريزر، لان هي مش هتخرز منك مش تعمل لك كريستالات تلج ولا اي حاجة خالص. لو عجبك النهارده الطريقه بتاعت النهارده والتخزين بتاع المربى النهارده، يا ريت ينال اعجابكم. يا ريت تعملي اشتراك للقناه وتعملي لايك عشان خاطر يوصلك كل ما هو جديد. وبالهنا والشفا.